خلال تواجدي بسوريا صار في علاقة حب أنا وياك. بوقتها اتفقنا إنه ما نخبر. أنا مؤخرا أعلنت هيدا الشيء لزوجي. مدامتك بتعرف هالموضوع؟ ليه مصدوم؟ ما فهمت السؤال، ما فهمت السؤال. بعدك بتحب ال AC؟ بعدك ما بتتروق؟ لحظة، لا لا شغلة. ليكي ليكي ماجي، هذا السؤال ما في احتمالات، الاحتمال الوحيد تبعه انك تقضي علي نهائيا، هذا الاحتمال الوحيد، الاحتمال الوحيد انك بتدمريني. ليه؟ وين الغلط؟ كل الناس تمرق بعلاقة حب. شو هالسؤال يا ماجي؟ شو هالمسحة؟ انت بتفضل تاكلهم كلهم هلا. اكيد عم بمزح معك ومش هيدا السؤال. لا هي شلطة هي. نحن طول عمرنا يعني لحظة لحظة قبل ما تكملي، وين عم تكملي؟ حياتي حياته ماجي بتحب المزح كثير، هي بطبعها مزوحة. يا الله شو بتحب المزح. على فكرة، على فكرة هي عارفة. أنا استأذنتها بالأول. والله بتحطني على الفرامة.